بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني في شبكة ومنتديات قبائل آل مسعود قحطان رسمية، نرحب بكم وكل عام وأنتم بخير. نلتقي هذا المساء بضيف عزيز وغالي على قلوبنا جميعا، وهو الشاعر الكبير مبارك بن هادي بن كويع المشعلي الملقب بشاعر تهليل. كما يتواجد معنا في مجلسه كل من شاعر المحاورة الشاعر تركي الزهيري، والشاعر ذيب بن ربيع، وصاحب الصوت العذب محمد عوض الزهيري، والأخ عيضة بن محمد، والأخ عايض بن فهد الجابر، والأخ مذكر بن بطي المشرف على منبر الشعراء في مجالس المشاعرة. نحييهم جميع في مجلس أبو محمد. الله يحييكم ومرحبا والله ما سهلا، وما يزودنا شرف حضوركم عندنا، وأنتم يا جحاد الغاليين وعزاز علينا. الله يبقيك ويطول عمرك. تكلمونا والله من فترة لكنها ما تحت الفرصة إلا الحين. يا مرحبا والله ما سهلا، أنتم والضيوف الموجودين والله يحييكم جميع، لا اللي من نجران ولا اللي من الخميس ولا اللي ربعنا القريب، ومرحبا والله ما سهلا. الله يبقيك ويطول عمرك يا أبو محمد. بداية اللقاء طال عمرك نبي قصيدة من اختيارك. والله أنتم يا المسعود فوق القصيد وفوق المدح، لكن زيارتكم عندي في محلي يزودني شرف. وعلى فكرة تراكم خوال أبوي، كان بشع جاني منكم. الله يطول عمرك. في شالة هدية للمنتدى، عسى الله يوفقنا إن شاء الله. ارحبوا يا للمواقف الرفيعة، قالها شاعر على الطارة قادر، آل مسعود هالحصون منيعة، من تداكم وثقه من المصادر، من تداكم في الطليعة، من تداكم في الطليعة صار نادر، وابن عبود مواقف شجيعة، شيخ شملا يفخرون بالجحادر، شيخ شملا يفخرون بالجحادر. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك ووجه لسانك. وجه ما يسمع وجهك. نبي طال عمرك قصيدة من اختيارك، وودنا بالغزلية، كان بالغزلية. قلوبنا خضر طال عمرك ونحب. أقول أبشر، أبشروا باللي تبون، ولكن الشيخ ذيب بن عبود وولده سعود المفضال عليه. وفي قصيدة إن سمحتوا لي أثناء امتراز الشيخ ذيب لابنه سعود. اي نعم. فتشرف بالدعوة منهم بحضور حفلة، مسوي حفلة. وبعضكم اياها والغزل ابشروا. وفيها الربع بعد جلهم يسلمون. يقول يلا هني طالبك وانت علام الغيوب، وانت عالم بالسراير يا ربي كلها. انت تغفر ذنبنا وانت غفار الذنوب، طلبتنا اقولها والكفوة يفطلها، وبعدها صرت المعاني وجت من كل صوب، هي تعزوابي وتنخى وانا كفو لها، كانها ريح الخزامه لهبب الهبوب، والنفل والعود الازرق غدا خللها، ثم تحزمنا وقمنا ولهبنا الدروب، جاء الطوع وكان صعبته ما هو بحسن لها، والله اللي عالمنا ما تخفيه القلوب، كاني ما قمت صمله ماني كفو لها، عند شيخ في المواقف مقدر ومحسوب، ابو خالد لا تكالف ثقيلها شلها، ويا سلامي عد ما هلهم مال النصوب، بارق يبرق وكل المزونه يهلها، ويا سلامي عد ما هلهم مال النصوب، بارق يبرق وكل المزونه يهلها، يا عسى مبروك والعلم له باب ودروب، يا عزيز النفس والطايلها بنكلها، شيختك من جد يوم الملاقى والحروب، يوم جدانك لجو في بلد تحتلها، الكرم ساسك ومعروف تاقف في الوجود، انت ساس العد والعز والكايدات الذلها، لابس المرجله يا ابو خالد لبس ثوب، انت شجره كل قرمنا يجي في ظلها، جعل يبطي حي من هو مقدره ومحسوب، لا نصيت سعودي من الشكالها سلها، ابشرنا في المواقف لك دروع وجنوب، والعلوم اللي بصدري عليك اهلها، تمثل المثايل لها فكريه طروب، في شجيع خوته ما حد يملها، آل مسعود تواريخه في كل الشعوب، آل مسعود سيوف يجمل سلها، أنت وأهل الفعل لا صار غالب ومغلوب، يا مسعود علوم الوفاء. قدلها شاعر وصب قافي ولي دربه وسلوب والدروب الوافيه عاتية ما زل لها والصلاة اختار واعداد ذعذاع الهبوب للنبي اللي دعا الناس تترك بابها. سلام. صح لسانك ابو خالد يستاهل. تركي الزهيري. مرحبا. كل عام وانت طيب. طيب. وشلونك طال عمرك؟ الله يطول عمرك. نبي طال عمرك منك قصيدة على اختيارك. ما لها. والله ابشر. فيه قصيدة وطنية يقول: الأولى نطلبك يلا في الركوع وفي السجود، خيرات كفك من كرمك ومدتك عشنا بها، تحفظ عيال اللي سرى ببلا على حزم ونفود، حتى رسم معالم امجاد تواصينا بها. سلام يا عبد الله بن عبد العزيز بن سعود، مليكنا اللي كل وقفاته يشرفنا بها، يا خادم البيتين يا درع الوطن ليث الأسود لمث الجناب، الذي يا كبرتي حلا شابها، أنت الأبو وأنت الأخو وأنت السند وأنت الصمود وأنت الحسام اللي معادينا يقص رقابها. أوامرك ما كنا هلا غير مبروك ورعود، سحابة هلت على أرض الخير فوق ترابها، أحيت جميع أشجارها وأخضر فيها كل عود، وتعانقت فيها الورود بروضها وأشعابها، أنت الحكيم اللي تفك القيد وتحل العقود، رايك سديد وينهج أحكام السنن وآدابها، خيرك يزود بفعلك الطيب ومن خيرك نزود، وغيبتك عنا يا طويل العمر ما نقوابها، وفي جيتك تباشرت الأوطان والبهجة تسود، كل القلوب اللي تحبك لنك نلت إعجابها، حنا سعوديين نحيا والعلم فوق العمود، ومن غير حكام الوطن حكام ما نرضاها. الله يديمك يا سلام المجد معنا في الوجود، حنا بدونك ما نبي العيشة ولا نحلامها. سلامتكم. صح لسانك، صح لسانك ابو محمد. نبيك تجهز.